السلام السلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم بوصفة البريوش اللي طلبوه مني بزاف بنات في تيك توك. قبل ما نبداو ما تنساوش يا جماعة تخلونا لايك وتعليق في قناتي على اليوتيوب، وما تنساوش ديروا لي abonner في تيك توك اللي ما راهيش دايرت لي. نبداو على بركة الله بالمقادير تاع هاد البريوش. راح يكون بريوش رائع، جربوه ما راحش تندموا، طراوه بنه كل شيء حاضر. نبداو بالمقادير. واش نحتاجو؟ نحتاجو كاس نتاع الزيت، وكاس نتاع السكر، وحبه نتاع البيض، وملعقه صغيرة نتاع la vanille. هنا البنات راح نجيب زوج كيسان تاع حليب يكون دافي، دافي ماشي بارد وماشي حامي سخون، يعني يكون دافي. نزيد عليه ملعقة ماشي معمرة تاع خميرة الخبز. نخلطو كاع المقادير كيما راكم تشوفوا، نخلطو غاية باش كاع هذيك الخميرة تاعي تذوب. هنايا البنات راح نجيبو فرينه نتاعنا نصفوها كيما راكم تشوفوا. انا هنايا راح تجيني تقريبا زوج كيسان ولا ثلاث كيسان تاع فرينه. دوك نشوفوا البنات كل وحده وعلى حساب الفرينة نتاعها. المهم البنات ما تيبسوهاش بزاف، خلوها طرية. راح ندير هذا الكاس الاول، نزيد عليه قرصة نتاع ملح البنات، ونخلط كيما راكم تشوفوا. وما تنساوش الشيرات نديرو ملعقة صغيرة نتاع la vanille تاع فرفار البنات. هذا الكاس الزاوج البنات. وراح نزيد البنات الكاس الثالث تاع الفرينة بهالشكل. تقريبا راح ترفد لي 3 كيسان فرينة او اكثر. والسر تاع البريوش باش يجي قطني البنات ويجي خفيف، هي هاد العملية مهمة جدا. تضربوه شغل راكم تضربوه كيما ديروا السفنج، صاي البنات كيما ديروا السفنج باش يجي خفيف من الداخل كيما راكم تشوفوا البنات. نقعد نضرب فيه 10 دقائق هكا ولا، ومن بعد نخليه يرتاح. من بعد الشيرات نخلوه يخمر شوية واحد نصف ساعة ونعاود نولو. هنا البنات بعد ما خمر لي شوفوا كي راه ما شاء الله. راح نجيب السني اللي ندير فيه الكوريات اللي راح نشكلهم. انا راح ندير فيه هذا تاع زداج البنات، ولكم الاختيار، نجمو ديروا ما ديروش تاع زداج كيما هكا، ديروه كوريات صغار وما يعني ماشي لازقين مع بعض، كل وحده وحدها، لكم الاختيار البنات. كيما هكا البنات انا دهنت ال plat تاعي بالزبده. وهنا البنات راح نبدا نشكل في الكوريات نتاوعي. البنات هنا لكم الاختيار، تنجموا ديروا الشوكولات في الداخل وتنجموا تخلوه هكا. انا ما يبغوش الشوكولات بزاف في الدار، même انا ما نبغيهاش البنات، سمالي غادي ندير حبه برك باش نوري لكم كيفاش ديروا الحبة تاع الشوكولا تاعكم. تنجموا ديروا كيما هكا تاع حبه، وتنجموا ديروا شوكولاتة للطلي. هكا ونبلعوها غاية البنات. سيو البنات ما تكبروش، انا هنايا كبرت شوية، سيو ما تكبروش الحبة تاعكم البنات. هاد الكمية راح تجيكم بزاف، انا راح دير لي هذا السني وراح دير لي هذا ال plat، وتزيد دير لي سني واحد اخر، دوك نوريه لكم البنات. نقرصوهم كامل هكا البنات على شكل دائري. ومن بعد راح نخليهم يخمروا واحد 10 دقائق البنات، ونطليهم بالصفار البيض. صفار البيض نجمو ديروا معاها la vanille البنات، نجمو تخلوه هكا وتطلعوا به. وتزيين اختياري البنات، انايا درت الجنجلان كما راكم تشوفوا. ما تنساوناش البنات ب j'aime وتعليق للفيديو. البنات هنا راح نعاود نخليه يخمر واحد 10 دقائق، ومن بعد ندخله للفرن. البنات انا هنايا الفرن راح نشعل عليه من تحت ومن الفوق، نتوما كل وحده والفرن تاعها تعرف كيفاش تطيب فيه. انايا من تحت ومن الفوق مولف نطيبه ويخرج لي شباب. صاي البنات. وهاكا البنات بعد ما طاب البريوش تاعي راه سخون، هنا راح نخليه يبرد شوية ونحلكم تشوفوا الحبة كيف ما جات. جا روعه روعه البنات، جا ابيض، جا قطني، جا بنين بزاف. جربوه البنات ما راحش تندموا. راح نجبد لكم حبه وتشوفوا البنات كيفاش جا. قلت لكم راح يجيكم كمية بزاف، انا جاني هذا السني وجاني ال plat اللي درته الاول. شوفوا السني كي جاني الثاني، جاتني فيه واحد 7 حبات ولا يدير كمية كبيرة ما شاء الله. 3 كيسان فرينه دارت لي كمية ما شاء الله عليها البنات. نتوما الا راكم في عائلة ديروا كيما كيفي، الا راكم غير شوية نقصوا المقادير تاعكم البنات. شوفوا هنا البنات كيف ما جا طري، ما شاء الله. البنات اي وحده عجبها الفيديو تخلينا j'aime وتعليق، وجربوه البنات ورسلوا لي في التيك توك ولا في الانستغرام تاعي la cuisine de Fati، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.